في حادث سير مروع وقع فجر اليوم في مقاطعة زامورا الإسبانية، توفي النجم البرتغالي ديوغو جوتا مهاجم نادي ليفربول الإنجليزي، وشقيقه أندري لاعب نادي بنافيل البرتغالي. وقع الحادث في منطقة سانابريا الجبلية، حيث خرجت السيارة عن الطريق واشتعلت فيها النيران، مما حال دون إنقاذهما. جوتا البالغ من العمر 28 عاما انضم إلى ليفربول عام 2020، وساهم في فوز الفريق ب3 بطولات مهمة، من بينها الدوري الإنجليزي الممتاز 24 من 2024. وقد ترك بصمة كبيرة في الملاعب الأوروبية بأسلوبه الهجومي المميز وشخصيته الهادئة. الخبر صدم الوسط الرياضي العالمي، وخلف موجة حزن واسعة بين جماهير ليفربول وعشاق الكرة البرتغالية. ولا تزال التحقيقات جارية، ومن المنتظر نقل الجثمانين إلى البرتغال لإجراء مراسم التشييع. رحل جوتا في ذروة مسيرته الكروية، لكنه سيبقى خالدا في ذاكرة عشاق كرة القدم.